السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. اليوم غادي ندير ان شاء الله لو كور ديال ميكانيك دو بوين ماتيريال. لا بروميير شابيتر اللي هو لي سيستيم دي كوردوني رياليزي بار عصام زايدي. هاد لا بارتي ان شاء الله غادي نقسمها على 3 بارتي. كما كتعرفوا كاين لو كوردوني سيلندريك، كوردوني la coordonnée cartésien, la deuxième coordonnée sphérique, coordonnée cylindrique, et la troisième partie c'est le coordonnée cartésien. أول حاجة غادي نشوفو هاد لابارتي باش ميجيناش الفيديو طويل، باش تنتوما ميجيكمش الملل. لو كوردوني كارتيزيان دو ام، يعني كيقصد هنا ام سي لي كوردوني ديالو في الكارتيزيان اكس y z. سي بون. Le plan de travail باش غادي نخدم غادي نديتيرميني la position OM هادشي في état de coordonnées cartésien et aussi la vitesse de M et la troisième c'est l'accélération de M. Ok, c'est bon. Maintenant أول حاجة la position OM de la base IJK. ردوا البال هاد la base IJK هادو ce sont des bases fixes n'est pas variable. هادي كنعاودها يعني ملي كندير الاشتقاق ديالو بحال قلتي لي كونستون غير هما سون دي فيكتور. سي بون. ملي كندير الاشتقاق ديالو هما سون بحال الشكل ديال لي كونستون، ولكن غادي تفهموا من بعد الفيكس ملي غندير ديال الكول لي فيكس والغولاتيف ان شاء الله. قالك سوا لو بوين ام est repéré par les coordonnées cartésiens x y z. نشوفوا الشكل كما هو. كتشوفوا ان ام est situé dans le plan. باش كتشوفوا ان ام غادي ندير واحد الاسقاط هنايا لا بروجيكسيون سور لو بلان اكس و y. هاد البروجيكسيون كي سيباريو اكس ام كيما كتشوفوا معايا y ام. اي ايسي هنايا بور لا بروجيكسيون سور z غتعطيني z ام. الوغ la position OM s'écrit égale x fois le vecteur de i زائد y fois g زائد zk. كنبان لي راه واضحة صراحة. دابا غادي نشوفو لو ديبلاسمون إليمونتير دو فيكتور OM دون لا باز اي جي ك. يعني بحال قلتي غادي نديرو واحد لا ديبلاسمون إليمونتير بحال قلتي غناخدو واحد الحاجة صغيرة إلا بغينا نديرو واحد لانتيغرال، سوا لانتيغرال في دو إليمون ولا ان سو إليمون ولا تخوا زيليمون. احنا غادي نشوفو كما كتشوفوا كما كتعرفوا ان لا ديفينيسيون ديال لي ديفيرونسييل سوا لا فونكسيون سوا لو فيكتور هادي راه ديجا شفتوها في لا تhermodynamique. كما كتشوفوا هنا ان دي او ام عندها سون غولاسيون اكس y z. الوغ لا ديريفي بارتيال او ام سي سون ديفينيسيون هذا او ام لا ديريفي دو اكس فوا دي اكس زائد la dérivée EM على la dérivée Y fois dy زائد la DOM على رو la dérivée Z fois dz. هنا نفترض هنايا عندي هي دو إليمون X و Y، دونك هادي غادي نحيدها. نتوما ردو البال شوفوا M فين كاينة. إذا كانت sur le plan ça veut dire 3 coordonnées. non، إذا كانت sur le plan ça veut dire 2 coordonnées. إما غادي تكون M غتكون إما غادي تكون مع إكس زد، إما غتكون إكس و إكغيك على حساب ليكزيرسيس شنو عطاوكم. ردو البال الله يخليكم. أنا أونا أنا كيما قلت لكم أنايا أني أو إم شناهي هي إكس فوا إي. أشنو قلت لكم هذا الاشتقاق ديالو سي سون دي كونستون ils sont pas variables. يعني الفيكتور كيخرج، يعني غادي نخرج إي وغتبقى لي لا ديريفي دو إكس على إكس سي أن. La même chose pour Y. Donc, la TOM X, Y, Z. هنا بغيت نوضحو واحد الحاجة. هنايا كما كتشوفو ان او ام فيها X و Y و Z، ولكن ملي كندير الاشتقاق على X بوغ Y و Z كنعتبرهم دي كونستون. غير في هاد لوكا هذا هنايا لا ميم شوز عندي Y دونك الوغ عندي X و Z سون دي كونستون. هنا لا ميم شوز Z
Donc, un des x ou y sont des constants. C'est bon. Alors, on va le déplacement élémentaire de DOM x, y, z, اللي هي كتساوي dx i زائد dy fois g زائد dz. كما قلت لكم هنايا. Alors, le déplacement élémentaire de DOM. كتشوفوا هنا DOM combien des éléments هنايا. كتشوفوا DOM عندها علاقة ب x, y, z. C'est-à-dire 3 éléments. dx fois dy1 fois dzm. هادي غنقول لكم فاش غادي تنفعنا. باغ اكزومبل هنايا عندي 3 ديال زيليمون يعني كيقصد لو فوليوم. عندي مثلا 2 زيليمون كيقصد ليا لا سورفاس. عندك ان سول اليمون كيقصد ليا ان دروا. سي بون. لي بارامتر لي بيريمتريك اللي بغا نقول بارامتر لا لي بيريمتريك وي. سي بون. دونك عندي الفوليوم ديال ام اللي هو لانتيغرال ديال اكس ام فوا دي اكس لانتيغرال ديال ايغريم دي ايغريك زد ام على دي زد. كما كتشوفوا ان ديك الاو ام غادي تشكل ليا بحال واحد الشكل ديال لا كوب، واحد المكعب. يعني حنا غادي نديرو ليه الفوليوم ديال داك المكعب. سي بون، غادي تفهموني ان شاء الله. اكزومبل، غناخدو واحد ليكزومبل سامبل. سوا ام سيتوي دون ليسباس اكس y z. هنا ليسباس ça veut dire 3 ديال EM عندها 3 ديال لي كومبوزون. سي بون. xm كتساوي 2 exponentielle du x par exemple. yn كتساوي 3 ln y. zn كتساوي z3. سي بون. هنا tous les résultats doivent exprimer sur la base et gk. C'est bon. La première, déterminer la position de EM. C'est facile. Le deuxième, déterminer le déplacement élémentaire DOM. C'est bon. Et la troisième, déterminer le déplacement élémentaire de DOM. Et la quatrième, déterminer le volume de EM, le volume de EM. La réponse. La première question, vous avez connu que EM, la définition de اللي هي xm fois i زائد ym fois g زائد zm fois k. سي بون. كل كومبوزون ديال او ام غادي نعوضو كما شفتو ها هو. nous avons la deuxième question قالك الديبلاسمون اليمونتير. هذاك الديفينيسيون اللي قلت لكم حيت هنا حيت علاش درت لك 3 ديال لي زيلمون حيت ان ام الي دون لو بلان. كون قال لي مثلا دون الي دون ليسباس. كون قال لي مثلا دون لو بلان il غادي يكون 2 éléments. كون قال لي ام كاينه في لو دروا ان سول اليمون. ردوا لها البال الله يخليكم. دونك هنا لا نوتاسيون كيما قلت لكم يعني مثلا عندي لا ديريفي دو اكس كتعني هكا سي فو دير ان سولومون اللي فيهم اكس هما اللي غادي نديرو فيهم لا ديريفي و لي زوتر سون دي كونستون. لا ميم شوز هنايا y الا درت لها لا ديريفي غادي يبقى عندك اكس و زد سون دي كونستون. غادي نديرو لا ديريفي سولمون اي لا ميم شوز بور زد. الوغ ها هو كيعطينا الاشتقاق يعني نتوما ديرو الكالكول غيبان لكم. كتشوفوا لا ديبلاسمون اليمونتير ليكريتور فينال ها هو 4 exponentielle du x dx fois i زائد 3 y dy g زائد 3 z 2 dz. سي بون. هنا لو ديبلاسمون اليمونتير دي اكس ام دي اي ام دي زد. ها هو كما كتشوفوا معايا هذا هو دي اكس ام. هذا 3 على y هذا هو دي y ام. سي بون. و 3 زد زد كاري دي زد هذا هو دي زد ام. الوغ ها هو لا ريلاسيون كيما قلت لكم هو هذا كتحسبوا غتلقاوها. هنا غادي نشوفوا الفوليوم ديال ام. الفوليوم بحال قلتي غنديرو الفوليوم ديال لا فونكسيون لا فوليوم ديال واحد لا كوب الفوليوم ديال لا كوب. دونك لي 3 ديال لي زيليمون في ام كتساوي l'intégrale ديال x m dx fois l'intégrale ديال y m fois dy fois l'intégrale ديال z m fois dz. c'est-à-dire كما كتشوفوا هنايا لي كومبوزون
هنا الاشتقاق، يعني كنتمنى انكم ما عندكمش مشكل في الاشتقاق، راه ضروري صراحه اللي عنده شي مشكل خصو يمشي بريباري مزيان، بريباري مزيان الدوله الاصليه. سي بون. دابا عندك لا فيتاس ديال دو ام دون لا باز كارتيزيان اي جي. كتشوفوا هنا عندي لا فيتاس ديال ام على ار هي دي او ام على تي تي بارابور ا ار. كتشوفوا ان دي او ام ديجا هي هادي لا ديفينيسيون ديال ديبلاسمون اليمونتير فيكتور. اوكي سي بون. كيفاش غادي ندير؟ غادي نكومبوزيها. شوفوا هي دي او ام شتوها، ها هي هادي على تي تي. دابا غادي ندخل معايا هاد الداير تي اكس على تي تي، عندي الحق ندخلها في لا ديفيرونس، ديك البلاصه اللي فيها لا ديفيرونس. هانتا تي اكس كوم سا تي زد ام على دي تي. الوغ دي اكس ام على تي تي هي اكس بوان ام، دي ايكغيك ام تي تي على ايكغيك ام ام، زد ام على تي تي هي اشتقاق ان زد ام بوان. دابا غادي نشوفو لاكسيليراسيون ام دون لا باز كارتيزيان اي جي ك. كيما كتشوفو هنايا لاكسيليراسيون عندي جوج ديال ليكسبرسيون، ممكن نحسبها دي على دي تي في ام على ار. ديجا نحسب هادي غادي نحسبها ديريكت، ولا غنديرو الاشتقاق الثاني ديال او ام، يعني غادي ندير الاشتقاق ديال او ام جوج المرات. سي بون. غادي نخدمو بهادي، غادي يبان لكم. شوف لاكسيليراسيون ام على ار كتساوي هي لا ديريفي سكوند ديال اكس ام على دي تي او كاري فوا اي زائد لا ديريفي ديال سكوند دي تي ديال ايكغيك ام، لا ديريفي سكوند دي تي او كاري ديال زد ام. هكا كيما كتشوفو معايا هنايا. هانتوما هاد دي تي غادي نفاكتوريزها تولي تي على دي تي هي دي اكس ام على دي تي. هانتوما ردو البال، دي على دي تي غنفاكتوريزها تبقى ليا دي اكس ام على دي تي. لا ميم شوز هنايا، لا ميم شوز كيما كتشوفو هنا ديجا شفنا شحال اللي هي اكس بوان. هاي كتشوفو دي اكس بوان ام على دي تي زائد دي ايكغيك بوان على دي تي زائد دي ام بوان على دي تي كا. دونك اللي هو هذا الشيء غتولي اكس ام سكوند ايكغيك ام سكوند زد ام سكوند. كنتمنى ان لابارتي الاولى سالات. ان شاء الله غندير لكم لابارتي الثانيه ديال الكوردوني سيلندريك ان شاء الله غدا ان شاء الله تكون موجوده.